السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم علينا وعليكم جميعا. ده طبعا كان فطار. الفطار ده احنا كنا معزومين برا عليه يا جماعة. كل سنة وانتم طيبين وقولوا لنا ايه رأيكم. طبعا اليوم بتاعي كان طويل اوي النهاردة. قلت بقى هتسلى كده معانا ومعاكم وتقولوا لي ايه رأيكم. كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم وربنا يعود علينا الأيام علينا وعليكم بخير يا رب. شغلت بقى الغسالة. عايزة اقول لكم ان الكلام ده كان بعد العصر على طول. وقلت بقى رواق أنا كنت باكشف طبعًا على مليكة وجيت متأخر. فكان باقي عندي بواقي أكل بسيطة كده، يعني عملت أكل خفيف كده للفطار. ومش هاكدب عليكم يا جماعة، أنتم هتشوفوا الفطار معايا وتقولوا لي إيه رأيكم فيه. شِلت بقى بوكيه الورد ده وحطيت الفانوس بتاعي الحلو ده، عشان خاطر حسيت إن شكل الفازة بتاعتي كبيرة أوي ومش لايقة، حبيت أعمل تغيير. خلّصت بقى برّه. جِبت بقى الفوطة بتاعتي، مسحت الترابيزة ونضّفت أوضة النوم بتاعتي. وطبعًا كنستها حلو. طبعًا ما باستغناش عن المكنسة بتاعتي دي يا جماعة، لازم أنكنس. ما تنسوش تصلّوا على النبي طبعًا وتذكروا الله عليه الصلاة والسلام طبعًا. وما تنسوش تدعوا لأهلنا بالرحمة طبعًا. ربنا يرحم الجميع وربنا يكرمنا جميعًا ويصلح حالنا بإذن الله ويوفقكم ويوفقنا بإذن الله. وتعود عليكم الأيام بخير يا رب علينا وعليكم جميعًا إن شاء الله. طبعًا أنتم سامعين الهبد ده طبعًا الأبلة مليكة اللي عمّالة تخبّط عليَّ. فأنا باسجل لكم الفيديو عشان ألحق بس إن أنا أنشره لكم على طول وما اغيبش عليكم طبعًا. كنست بقى الأوضة بتاعتي كويس جدًا. انتم بيتهيأ لكم إن الشقة نضيفة، بس والله الأوضة ما كانتش نضيفة، كانت متوسخة طبعًا. وبيتهيأ لكم إن ما فيش أي حاجة، بس أنا خدت برضه على كده. وعايزة أقول لكم والله كان بواقي أكل طبعًا من السحور وكده كان واقع فيها. طبعًا خلّصت بقى ومسحت الكومودينات ومسحت الترابيزة بتاعتي ومسحت البار. وحسيت بقى إن المفرش كده شكله مش لطيف، شيلته طبعًا. شِلت بقى الحاجات دي ومسحت الأباجورة بتاعتي. هي على فكرة يا جماعة بتسرج وبتنوّر كده وشكلها شيك، بس أنا ما سرجتهاش بصراحة. أنا كنت بانجز الوقت بتاعي لإن كان الوقت ضيّق جدًا، لإن أنا شغّلت الغسالة متأخر. وكنت بقى بانضّف في شقتي كده. وأنا واقفة باعمل كام حاجة مع بعض، يعني عايزة أخلّص وأنجز وأكسب وقت معايا. جِبت بقى المفرش بتاعي الفرو الحلو ده. قُلت تغيير طبعًا ويدّي شكل ديكور حلو كده في الأوضة. فرشته في المكان الصغير اللي أنا كنت حاطاه. وحطيت طبعًا الأباجورة بتاعتي تاني. قولوا لي إيه رأيكم في الأباجورة وشكل المفرش، شكلها شيك والّا لأ؟ أنا طبعًا حاطة الستارة سايباها لإن بافتح البلكونة على طول. بتاع البار بتاعي الكبير ده طبعًا يا جماعة ما كانش نضيف. كان عايز يتمسح برضه لإن كنت حاسة إن هو عليه رواسي تراب كده. فمسكت طبعًا المفارش شِلتها ونضفت البار بتاعي. وطبعًا دي المفارش بتاعته الأصلية. حطيتها له تاني ورجعتها. وحطيت برضه في فازات ورد زقنطوطة كده، شِلت طبعًا اللي كان عليه كله. حسيت يعني إيه تغيير كده يا جماعة، وحسيت إن أنا باعمل شكل تاني مختلف، حاجة تغيير. وما تنسوش تقولوا لي إيه رأيكم. ما تنسوش برضه تقولوا لي إيه رأيكم. الفازات دي شكلها حلو على البار والّا أغيّرها؟ أنا هاستنى طبعًا رأيكم وتقولوا لي. مسحتها طبعًا حلو جدًا. فأنا الضلفة اللي تحت دي مفتوحة يا جماعة، عايزة أعمل لها ضلفة إزاز. أقفلها خالص لإن كل ما باحط أنتيكات في قلبها ملكة بتشتلها لي طبعًا وبتبوظ الدنيا. فقُلت لأ أنا هاقفلها إن شاء الله مش هاسيبها مفتوحة كده. جِبت بقى المكنسة وكنست الصالة، برضه بيتهيأ لكم إن هي نضيفة بس كان عليها والله تراب ومتطربة وكده. فكنستها برضه وكنست البلاط بتاعي وخلّصت كده. وبعد من كده بقى قُمت مسيّقة تمامًا، يعني أنا باحب أكنس وأسيّق ورايا. البلاط اللي باين ده أنا باحب أسيّقه على طول. كنست طبعًا الصالة بتاعتي وكنست الصالون. وطبعًا كل ده والغسالة بتاعتي شغالة، ما عادش إلا حاجات بسيطة بس عن الفطار. يا رب الفيديو يكون عجبكم وتقولوا لي إيه رأيكم طبعًا. وتقولوا لي الفيديوهات بتعجبكم والّا لأ. هاستنى طبعًا رأيكم، رأيكم يهمني. رأيكم يهمني طبعًا أهم حاجة. أهم حاجة رأيكم طبعًا يا جماعة وتقولوا لي إيه رأيكم. وعايزين أي حاجة تانية طبعًا جديدة عرّفوني وأنا هاعملها لكم على طول.
انتوا طبعا بتشجعوني، انتوا حبايبي، ربنا يبارك فيكم يا رب ويخليكم، وتحطوا لي لايكات دايما كده وتشجعوني اكتر واكتر في الاداء طبعا، وفي الفيديوهات تقولوا لي ايه رايكم فيها. انا زي ما انا قلت لكم، انا بشتري المشاية بتاعتي عشان ان انا اكنس تحتها وانضف تحتها، لان انا متعودة على كده يا جماعة. عايزة اقول لكم ان انا ما كنستهاش بقالي يومين بالمكنسة، انا كنستها بالمقشة بس، فعشان كده بقى قلت لا، لازم انا اشغل المكنسة النهاردة واكنسها كنس حلو كده. معلش طبعا الصوت يا جماعة غصب عني والله، انتوا عارفين ان احنا بقى في ارياف وكده، والصوت والدوشة، ما احناش في مدن، عشان ان مثلا ما فيش صوت خالص، لا، فغصب عني. طبعا خلصت كنيس هنا، فجيت بقى كنست هنا طبعا. اهم حاجة الحتة دي طبعا اكنسها، ده اهم حاجة عندي. كنستها كنيس كويس جدا برضو، لان هي كان برضو مليكة كانت ماسكة الفازة وعمالة تكسر فيها ووقعت فل في الارض، فانا طبعا بحب ان انا اكنس وانضف ورايا على طول. فخلصت بقى كنيس هنا خلاص. دخلت بقى اشوف البطاطس بتاعتي، انا كنت حطاها على النار عشان تحمر، لقيتها خلاص احمرت، كنت محمرة طبق. وبقيت البطاطس بقى كنت سايباها على النار جنبي، يعني انا بعمل كحاجة في نفس الوقت كده، وباخد وقت برضو اكسب وقتي. فهنا خلاص خلصت بقى تحمير البطاطس بتاعتي، وكنت مجهزة العصير بتاعي، وكنت هجهز بقى السلطة بتاعتي. فحبيت اعمل يعني اكسب وقتي، فلان الوقت كان ضيق معايا جدا، فانا حبيت اكسب وقتي. دخلت بقى لقيت الصالة زي ما انتوا شايفين بقى بالطريقة اللي انتوا شايفينها ديت. مليكة طبعا مظبطاني كالعادة، وموقعة فشار، يعني عقبال عندكم يا جماعة. احنا كان عندنا اسبوع هو جارتنا، فكانوا جايبين لنا بقى اسبوع. فعايزه اقول لكم ان مليكه بقى مسكت الفشار والحلاوه، كانت مبهدله بها الشقه خالص. فطبعا شغلت المكنسه بتاعتي وكنست وخلصت ونضفت. دخلت بقى على الغساله بتاعتي، طلعت الغسيل بتاعي من الغساله، كانت خلاص الغسالة غسلته، وكان خلاص كده. وحطيت طبعا الغيار التاني، يعني انا اشتلت دول شطفتهم، وحطيت بقى بقية الغسيل بتاعي. ورحت بقى كملت بقى الصلاة بتاعتي، لان كانت الصلاة بتاعتي طبعا لسه متوسخة جدا، فما كنتش لسه خلصتها. فانا هنا خلصت اهوت، يعني كان معايا هدوم كتير بصراحة، كان الغسيل بتاعي كتير قوي. فحطيت بقى بقية الهدوم بتاعتي في الغسالة، وسبتها بقى مع نفسها كده، يعني عبال ما بطلع الدور بشوف بقى انا ورايا ايه تاني عبال ما يتغسل، اروح اكمل بقى اللي ورايا. هنا بقى شفتوا بقى منظر الصالة كان عامل ازاي، لميت بقى اللي كان على الارض خالص، واشتلت بقى الحاجة اللي كانت على الارض والمخدات والفشار. طبعا ده انا اشتلته بالمكنسة، شغلت المكنسة وشفطته كله بالمكنسة. عايزة اقول لكم ان دي طريقة اسهل بكتير بصراحة، لان بيبقى صعب علينا نقعد نلمه بالمقش. فمسكت بقى الكنب بتاعي، كان منعكشاه وموقعة المخدات على الارض. انتوا عارفين بقى ان الاطفال شقيين جدا، فاشتلت طبعا الحاجة وستفتها. هقول لكم بقى فكرة الخشبة اللي ورايا ديت ايه، وتقولوا لي ايه رأيكم فيها، يا رب تعجبكم. مسكت بقى الكنب بتاعي نفضته، لان كان برضو عليه تراب ومتعفر. نفضتها كويس جدا، لان السندوتشات طبعا بتاعت الاولاد اي اكل كان واقع بقى عليها وكده، فانا نفضتها حلو جدا. بعد من كده بقى خلاص هفرش بقى الفرشة بتاعتي. وهنضف خلاص. كان على فكرة يا جماعة كان خلاص الوقت، يعني خلاص كان القرآن قرب يقول، ما كانش عاد معايا وقت برضو. فبقيت اخلص هنا واروح اطلع بقى الدور من الغسالة، والغسيل بتاعي انا نشرته طبعا بعد الفطار على طول، نشرته. هنا بقى خلاص خلصت اهوت الكنب بتاعي، وجبت المكنسة بتاعتي شغلتها، كنست الصالة حلو طبعا وستفتها كده تمام، عشان طبعا نحس ان احنا قاعدين في نظافة، ونحس ان الحتة نضيفة حوالينا، ما نحسش باي هبوط كده مننا، نقول لأ مينفعش بعد الفطار مثلا ننضفها او نسيبها لبكرة خلاص الوقت اتأخر، لأ،
أنا طبعًا ما باحبش كده خالص يا جماعة، أنا باحب أنضّف وأخلّص، ما باحبش إن أنا أقعد خالص، يعني أنا أحب إن أنا حتتي تبقى نضيفة وجميلة زي ما أنتم شايفين بالمنظر اللي أنتم شايفينه ده. طبعًا السجادة بتاعتي فاتحة، فأنا كان عندي حتة القماشة السمرا ديّة، فحطيتها طبعًا على حتة السجادة عشان خاطر تحافظ لي عليها، مش كل شوية أغسل في السجادة. طبعًا شُفتوا بقى الخشبة اللي أنا حاطاها ديّة عشان خاطر الأطفال اللي عنده طفل زي حالاتي كده. دي حلوة أوي الفكرة ديّة للمطبخ، يعني أنا عاملاها عشان مليكة بتخش المطبخ وباخاف عليها طبعًا من البوتاجاز، وبتشد أي حاجة جوّه في المطبخ وبتكركب الدنيا وبتبهدل الدنيا بصراحة، فالفكرة ديّة حلوة. أنا طبعًا عاملين الخشب في الحيطة بمسامير، وحطينا بقى الأبلكاشة ديّة نشتغلها ونحطها بكل سهولة زي ما أنتم شايفين. أنا حبيت أوريها لكم فتقولوا لي إيه رأيكم، اللي عنده أطفال زي حالاتي كده ومحتار يعمل لهم إيه للمطبخ، اعملوا الفكرة الحلوة دي هتعجبكم أوي بصراحة. شُفتوا ما فيش أسهل من كده، ولو حابين تشتغلوها في أي وقت بتشتغلوها، عايزين تسيبوها زي ما هي بتسيبوها. طبعًا بقى جيت على البلكونة بتاعتي مسكتها نضفتها لأن هي ما كانتش نضيفة، فمسحت السور بتاعي كويس جدًا ونضفت البلكونة. كده خلاص إحنا قرّبنا على المغرب خالص، يعني ما كانش لسه القرآن برضه بدأ، فنضفتها كويس جدًا وخلّصتها كده عشان خاطر إن أنا أعرف أنشر فيها وهي نضيفة، فكنستها ولميت الكنسة بتاعتي. بعد من كده طبعًا قفلت بقى خلاص، كان القرآن بدأ، الوقت ده كان القرآن بدأ خلاص، فدخلت بقى أجهّز الفطار. أنا نضّفت بقى بلكونتي وخلّصت كل حاجة، يا دوب بس واقفة على النشير بس. كنت طبعًا المشمع اللي أنا بافرشه عشان بنفطر عليه كنت غاسلاه وحاطاه في البلكونة بينشف، فأنا جبته طبعًا عشان خاطر هنحط عليه الفطار. وهنا كان آخر حاجة معايا كان باقي عندي رز من امبارح وسخّنته طبعًا، وجهّزت بقى الفطار الحلو ده. قولوا لي إيه رأيكم، كان فكرة بسيطة وأكلة بسيطة، كانت فرخة واحدة بس عملنا منها شوينا منها فراخ وعملنا منها كباب. فقولوا لي إيه رأيكم في الفكرة الحلوة ده وفي الفطار العسل ده، وأشوفكم على خير وفي فيديو جديد. ده كان فطارنا النهارده، وكل سنة وأنتم طيبين يا جماعة. عايزة أقول لكم إن الفرخة أنا عاملاها برّه والله، كانت عندي وأنا بعتها